السلام عليكم الشباب، لاباس عليكم بخير صحة لاباس. نتمنى ان شاء الله تكونوا استمتعتوا الحصه اللي فاتت. غنمشيو ندخلوا الفيديو شفتوه. دونك نحسبنا لي زارماتور اوني في الطابلو ديال لي زارماتور ديال ديك الار بي 2. نحسبنا لي تيب ديال لي سيميل ياك، ودرنا ليهم اللونغور ديفلوبي ديالهم. ابخي كنا درنا اون دوزيام، درنا كالكول ديال لو بوا ديال سميتو ديال الحديد ديالهم. ابخي مشينا لي بوطو ديالنا، عندنا بي 1 بي 2 بي 3. حسبنا ليهم بيان سور لي زارماتور ديالهم. قلنا بان لي بوطو فيهم لا فورم ديالهم، فيهم لي زارماتور فيرتيكال لي كادر اي لي زيفانغل. بالنسبه لي بوطو 2 عندنا فيهم فيرتيكال لان فيهم دو تيب ديال، فيهم الحديد ديال 14 والحديد ديال 12. فاش درنا جوج هنا، ابخي درنا الكادر لي زيفانغل. ابخي عاوتاني مشينا حتى 3 فيه الحديد ديال 14. وهادو هاد لي زارماتور هادو كنا جبناهم طابلو ديال الحديد داكوغ ديال هذا الفونداسيون هما هادو. دونك عندي مثلا بي 2 عندنا الحديد ديال 14 4 ديال 12. الا جينا للطابلو ديالنا بيان سور غادي نلقاو بان عندنا هنا 4 ديال 14 وعندي 4 ديال 12 داكوغ. عندنا هنايا 8 ديال البوطو راه جبناهم من الاخر داكوغ. اليوم ان شاء الله نحاولوا نزيدوا شويه في الميتود ديالنا. حسبنا لي سمات اخر لي سمان. حسبنا لي سمان ايزولي، حسبنا لي بوطو. دابا غنمشيو نشوفوا شي حاجه اخرى، نشوفوا البلان ديالنا شنو كاين عندنا. فونداسيون فونداسيون شنو عندنا؟ لي زوفراج نتوما غادي تشوفوا عندنا. حسبنا لي سمان، حسبنا لي بوطو ديالنا داكوغ. اما نشوفوا دابا لي زونغرين ولا نشوفوا لي سيمين فيرونت اللي بغينا، اللي اولا الفوال داكوغ. لا سيمين نقدروا نحسبوا لا سيمين فيرونت، ماشي نحسبوا لا سيمين فيرونت وحده. ندير واحد ليكزومبل ديال اون سيمين فيرونت نابورت، نحسبوا ديال هادي ولا هادي ولا داكوغ. الوغ لا سيمين فيرونت دابا غنديروا هنا الطابل ديالنا. بيان سور غادي نكادريو هاد لابارتي هادي، نديرو تو بوردور كوم سا داكوغ. غادي نجيو نديرو هنا، نديرو هنا اون سيمين فيرونت. هنا انا طوب jusqu'à la partie اللي بغينا. هنا نكتبو هنا نديرو سيمين فيرونت. سيمين alors سيمين فيلونت. سيمين فيلونت داكوغ. لي سيمين فيلونت نديرو هنا نيميرو 3 داكوغ. alors la semaine filante هي تجبد لكم تعطيكم la semaine filante. alors la semaine filante هنا بيان سور غادي خصنا ضروري نبينو اش من لاكس غنخدمو عليه داكوغ. دونك نجيو هنا نبداو بهذا مثلا. نجيو هنا كيما درنا نديرو مثلا اكس 1 ياك، لاكس 1 من ا جوسكا سي صافي. لاكس 1 من ا جوسكا سي. نضغطو هنا هنا غنديرو اكس بيان سور اكس 1 مناش قلنا اكس 1 alors axe alors axe 1 slash AC donc A tiré C ياك. وهذا اللي قدامنا هاد لاكس هذا بدا نيميرو دو بوست. نشوفوا لا سيمين شنو فيها، شنو لي تيب ديال لي زارماتور اللي فيها لا سيمين فينونت. بيان سور فيها يكون فيها الاخر. هي لا سيمين فينونت الى لا. هانتوما لاحظوا معايا شنو عندي هنا.
عندنا الفيل ليطوال هما 5 تي 5 هما 1 2 3 4 5 5 تي 8 داكوغ. وعندنا اللي الثانيين تي 10 وليسباسمون ديالهم 15 داكوغ. دونك عندنا الفيل لونجيتود يعني عندنا السوبيريور والانفيريور داكوغ اولا الفيل ها هو مسمينهم الفيل داكوغ. الوغ هنا غادي نجي نرجعو هنا غنديرو نعرف نشوف هادوك الطوال هما السوب السوب سيتادير الفيل ليطوال الفيل داكوغ. وهنا لتحت عندنا العرض لانفيريور. دونك هادو جوج عندنا السوب ولانف داكوغ السوب ولانف. دونك شحال قال لك هنايا شوفوا لي ديتاي اللي عندنا 5 تي 8 5 تي 8 فاش في الفيل 5 تي 8 قال لك هنايا لو نومبر عندنا نومبر سومبلابل 1 داكوغ 1 1 عندنا علاش واحد لان عندنا غير اكس واحد نخدمو غير داك لاكس ديك لابارتي. شنو عندنا هنا عندنا قلنا في الاخر لي تيب دي زارماتور سنشوفو التيب زارماتور. عندنا بدا الفوق عندنا تي 8 هنا غنديرو تي 8 وتحت عندنا تي 10 تي 10 داكوغ. انا نبداو نديرو داكوغ تي 8 تي 10 سي بون. شنو تيبقى لينا دابا لو نومبر هنا شحال قالوا كاينين 5 هنا الا جينا لو بلون ديالنا هنا عندي 5 تي 8 هما. دونك جينا غندير 5 جو مي 5 تي 8 فوالا 5 تي 8 فوالا. وعندي ليسباسمون ديالهم 5 تي 8 اللي خلينا من بعد نشوفوا شحال هنا كاين وحده. الا بغينا نعرفوا شحال عندي النومبر هنا باينه نجي لاكس ونقسم على 15 ونزيد وحده. نجي نشوف لاكس ديالي هنا هنايا شاده ولكن فوالا. دونك هي شاده من البوطو للبوطو الشمال ديالي بوطو لبوطو داخله في هذه داكوغ. لا الشمال فيرونت غتكون داخله في هذه فوق من هذه حتى لهنا حتى هي قد الفوال. الوغ نشوفوا شحال عندي كوطاسيون ديال من هنا لهنايا. شوفوا هذه واحد هي هذه عندي جوج 61. دونك هنايا نجي ندير ايكال اش غادي ندير نحل بارونتيز وغادي ندير 2,61 divisé par 15 0 سد القوس ديالي وندير بلس 1. نعاود نكبر شويه البلاصه ديالي. دونك شوف شنو درت 61 جوج 61 مقسوم على 0.15 في سباسمون بلس 1 داكوغ. عطاتني تقريبا 18.4. دونك هذه ارونديها فين عندي 19 اولا 19. دونك هذه تولي 18 و 19 المهم 18 و 19 بحال ماشي مكاينش واحد الفرق داكوغ. اولا خليها باش تبقى 18 خليها 18 شويه بحال. دونك عندي 18 كادر اولا 19 كادر ما كاينش فيها اختلاف. تنمشيو دابا لونغور ديفلوبي. كيفاش غنلقاو هاد اللونغور ديفلوبي ديال هاد الفيل الطوال الخيوط هاد لي فيل اللي طوال عندي هنايا. دونك عندي جوج 61 عندي نجي ندير هنا ايكال داكوغ. ندير ايكال ياك نديرو نحلو واحد القوس عندي نحلو قوس بيان سور باش نعرفو شنو نديرو نحلو قوس ونديرو جوج 61 ياك نقصو منها واحد اسباس واحد 10 0.10 ديالاش ديال لونغولاج ياك. وغادي لي بار ديالنا غادي يكونوا انكليني معوجين. دونك غنديرو بلس نحلو واحد القوس هذاك الروتور ديالو. الوغ
نزيدو لهم واحد 18 ولا 20 على حساب سميتو. ندير واحد 0.20 بلس 0.20 ديال لانكلينيزون ديال الروتور، تعطينا بريسك واحد 71 لونغور ديفلوبي. الوغ هنا لونغور ديفلوبي عطاتنا 71. نمشيو لاش دوك الاخرين اللي في الجناب، خصنا نشوفو شحال لا سيمين فيها. نمشيو لاكوب، لاكوب هنايا، لاكوب عندنا لا سيمين فيها 70 70 داكوغ 70 ونطلعو هنايا بواحد 20 ونا 20 70 نحيدو منها واحد 5 هكا. دونك هنايا نديرو إيكال وغادي نديرو قوس نديرو 0.70 موان 0.10 نسدو القوس ونديرو بلوس 0.20 هي 0.40 نزيدو من هنا 0.20 0.40 اونتر. الوغ هنا تعطينا بريسك 1 متر. كاين هنا راه غلطنا، خصنا نديرو جوج دو فوا ماشي 0.20 جوج جهات. 0.20 يعني بلوس 0.20 يعني جوج مرات، لان سان روتور عندنا روتور هنا وروتور هنايا. دونك هنا اش نديرو؟ الوغ هنا غنحاولو نعمرو الطابلو ديالنا. عندنا تي 8 هنا هنا غنحيدو هذا الزيرو. عندنا تي 8 نديرو إيكال وغادي نديرو 1 فوا 5 فوا 2 91. دونك هنا دابا اوني داكور. هنا نديرو كوم هنا عاوتاني فين نمشيو تي 10 نجيو تي 10 نديرو إيكال ونديرو 1 فوا 18 فوا 1 داكور. وغادي نماجوريو هنايا ونديرو 11 سي بون. دونك عندي هنايا 14 متر فاصلة 55 وهنا عندي 18 متر. سي بون مزيان. نبعدو على هادي شويه هكا باش متخلطوش شويه. دونك عندي لا سيمين فينونت هادي لا سيمين فينونت مشينا لاكس 1 ا سي فيهم لي فيل وفيهم لانف داكوغ. عندي دونك هنايا باش ندوز هذاك لاكس ديالي كامل غادي ندير هكا ندير كوبيي وجينا ندير كولي. دابا اش غندير؟ علاش درت كوبي كولي؟ باش نخدم لاكس الاخر اللي حداها. لاكس اللي حداها شاب. الوغ لاكس اللي حداها هادي شنو هو؟ لاكس هو هذا هو سي دي. سي دي دونك 1 سي دي. نحيدو هادي نديرو سي هنا دي اونتري لاكس سي دي. دونك هنايا لاكس سي دي نشوف شحال عندي هنايا. عندي جوج، عندي انت جوج 65 داكوغ. نجي غنجي لهاد لابارتي فين هي وهنا ما يتبدلش هنا. انا اولي هنا نحيدو نديرو 65 اونتري بيان سور. هنايا شنو ما تبدلش هادي اونتري. دونك هادشي اللي غادي نديرو غادي نجيو نكوبيو هادي كوبي غنكوليو هنا كولي ونديرو سي دي. دونك عندنا دي او دي او دي او دي او. غنشوفو غير الكوطاسيون عندنا، شوفو غير الكوطاسيون عندنا هنا عندي جوج 62. دونك نجي هنا كليك هنا ندير من 2 62 اونتري سي بون. ما غادي مزيان. علاش؟ لان ديك لا سيمين فينونت عندها نفس لي ميم ديمونسيون بحال داكوغ. عندها لي ميم ديمونسيون دونك ما غنبقاش انا نبدل هنا وهنا وهنا صافي. دونك هنايا يمكن راني نتعلم كيفاش نحسب لا سيمين فينونت. نفس هادشي نفس عندي نمشي حتى لهنا نفس القضيه. غندير لاكس اولا نهبط هنا اولا نهبط نحط هنا ونهبط نخدم شنو نخدم هادي عاوتاني نخدم هادي ونخدم هادي. ما تقولش شي حاجه لا راه غنخدم ولا ندير فوا 3 ولا نو، حيت هادوك هادو العبار ديالها داكوغ. لي زاكس ما قادينش نخدم كل وحده بوحدها. هنا تعلمنا كيفاش نحسبوا لا سيمين فينونت داكوغ زاماتور ديالها. شنو درنا؟ خدينا لاكس اسي بيان سور درنا السوب ولانف لان لي زارماتور ديالنا في لا سيمين فيهم سيبيريور ولا انفيريور. اللي جينا لهنا سيبيريور ولا انفيريور
Les supérieurs هما les longitudinales l'étoile والاخرين transversales. D'accord. Alors d'abord غادي نمشيو نشوفوا شنو نحسبوا عاوتاني اخر. درنا لا سيمين الفايله في الفونداسيون ديالنا دوزنا لي فوطون لا سيمين الفايله. نشوفوا دابا لي زونغرين كيفاش نحسبوا واحد عندنا هنا لي زونغرين او لا دار. دونك غادي نجيو هنايا نشوفوا كيفاش نحسبوا ثلاثه. دونك هنا نديروا 4 4 سي بون 4 نديروا لونغرين لي زونغرين. داكوغ هاد لي زونغرين كيفاش غادي بون الطريقه كيفاش تحسب سي بون لي زونغرين كيفاش تحسبوا من بعد ندير ديك الساعه لا صوم ديال هادشي ونعرفوا كيفاش يبدا. المهم ليسونسيال هو نتعلموا لا ميثود الطريقه كيفاش كتحسب الحاجه. وكاين دي بلان ديال البريديتود اللي فيهم لونكور ديفلوبي ساهل لنا خدمه كنعمروا غير لي زارماتور ديالنا وتجينا ساهله خدمه تكون بلي فاسيل. دونك لي زونغرين تا هما لي زونغرين كيفاش اول حاجه يفو شيرشي سور لي زاكس. مثلا غنبداو بلي زونغرين اوريزونتال يعني لي زونغرين هما هادو ها هي ال 1 داكوغ. مثلا حيت هنايا عندي الفوال وعندي لا سيمين فيلونت لتحت. هنا غنبداو بلي حيت حنا نمشيو ديما كنمشيو اوريزونتال فيرتيكال. دونك غنبداو بهاد لا بروميير سيلا هادي ال 1 فين جات ما بين لاكس 2 وفي الاكستريميتي ديالها عندنا ا و سي. دونك 2 ا سي. دونك اكس هنا لاكس 2 ا سي لاكس 2 ا سي. سي بون. دونك هنا لاكس 2 ا سي صافي. الوغ نمشيو دابا نشوفوا لي زارماتور ديالهم كيفاش دايرين لونغرين. هذاك شنو لونغرين ال ان رجعوا لها باش تاكدوا ال جي 1 25 على 30. دونك هنا نشوفوا هيا شنو عندي لي زارماتور تيبانوا لكم هنايا. دونك شنو لي زارماتور هنا اللي شفنا تيبان لي كاين 3 تي 10 سوبيريور و 3 تي 12 انفيريور. عندي بيان سور واحد الكادر هو هذا الكادر عندي واحد ديكتانجل ها واحد هادشي سي بون نكوبيو هادي باش نصايبو هذا عشان نرجع حتى باش يتقاد يبان بان عندنا صافي. تنصايب دابا تنصايب كروشيه تيكون هنايا هذا كوبيي داكوغ حيت نحسبهم. دابا شنو بان لينا هنا عندنا 3 الفوق 3 البارات فوق 3 البارات لتحت ياك. دونك عندنا سوب او لانف والكادر و لي بانغ سي بون. هذه هي لا بوزيسيون هادو هما داكوغ نيميرو دو بوست. دونك نديرو هنا قدام هادي نجيو هنا نديرو سوب نديرو سوب هنا لتحت نديرو تحت لانف انفيريور ها وهنا نديرو كادر وتسمنا غنديرو ايبانغ اوكي سي بون. هما نسلاهم باش يبان لكم مزيان ونديرو اونغرام. دونك شنو درنا سوب لانف كادر او ليبانغ سي بون. هادشي اللي عندنا في نيميرو دو بوز. كيبقى لي دابا لونكور ديفلوبور و نومبر سي تري فاسيل. شويه ديال هانتوما مزيان. الوغ نديرو نمشيو عندنا قالك هنا لو نومبر سومبلابل بيان سور غنديرو 1 1 1
1 1 1 لان تنحسبوا لونغرينا وحده ما تحسبوش بزاف سي بون بالعكس كونترول زد نسونطريهم دونك عندي لونغرينا وحده لونغرينا نمشيو معايا دابا لاش النومبر او تيب داكوغ سوب واش من تيب ديال لي زارماتور نديرها هكذا مثلا فوق كاين 3 تي 10 هنا تيب النومبر صافي نقادو هاد لابارتي شنو هادي دونك عندنا 3 طابيلاسيون تي 10 تي 10 سي بون تحت عندي 3 طابيلاسيون تي non tabulation T12 donc T12 le type des armatures c'est T12 نشوفوا الكادر والاخر ها هما لتحت الكادر اللي بانك سي T6 non ما عنديش T هنا عندي T6 d'accord on a T6 c'est bon donc عندي 3 T10 3 T12 هادو ما عنديش نحسبهم و T6 T6 الوغ ملي حسبت هادو واش غادي ندير تيبقى لي لونغور ديفلوبي ديفلوبي ديال لونغرينا نمشي نشوف فين جات لا بوزيسيون ديالها حيت بارفوا تكون عندنا مكروشي وبارفوا تزيد دونك لونغرينا اللي عندي هي هاد لونغرينا دونك هنايا نورمالمون غتكون عندي في هاد الجهه فيها روتور وفي هاد الجهه غتكون داخله عندي وملاقيه مع الاخرى داكوغ تكون داخله بواحد مع الاخرى سي بون من لاكس من هنايا تكون خارجه بواحد 60 ولا نديرو حنا نديرو 60 سنتيم نديرو بلس 60 سنتيم داكوغ دونك ناخدو من لاكس للاكس شحال عندي من لاكس من هاد لاكس لهاد لاكس فين غنلقاوها نطلعو الفوق 3 ها هي 3 21 دونك كنجيو هنا نديرو ايكال 3,01 بلس شنو بلس عندي واحد الجهه فيها ان روتور داك لو روتور سي لو روتور نديرو ليه حنايا الا بغينا نعطيو العبار ديالو سي 17 شي 17 ونص فوا لو ديامتر اللي هو 0,010 ستة القوس ديالنا بلس لهاد الجهه غادي نديرو واحد بلس واحد 60 سنتيمتر 0,60 داكوغ غادي تكون واحد ريكوفرومون دونك إلا كبرنا هاد لابارتي اي باش تبان لكم شنو درنا هنا دونك شنو درنا هنا معايا خدينا من لاكس لاكس 3,01 بلس لو روتور اللي تيكون عندي في الجنب لا فورم ديال تاع روتور 17 فوا 0,10 تحديد ديال 10 بلس 0,6 سي بون نفس هذا غادي نشدوها نكوبيوها ونحطوها هنا لتحت لي زارماتور لتحت هنا غندير واحد بتيت موديفيكاسيون لان هنا الحديد اللي عندنا ديال 12 12 هنا غنزيدو واحد 2 ونديرو اونطري صافي عندي 3,82 صافي 3,82 تمشي تيبقى لي لونغور ديفلوبي في الكادر ولونغور ديفلوبي ديال لي بانغل نمشي هنايا نشوف هذيك لونغرينا ديالي ها هي شحال فيها 25 على 30 نشوف العبار ديال هنا 25 على 30 دونك عندي 30 على 25 واخا سيدي بلس يعني البارامتر بلس هنايا واحد 10 سنتيم هنا و 10 سنتيم هنا غادي نجيو نديرو ايكال نحسبوا لها لو بارامتر سي 2 فاكتور شنو شحال قلنا فيها 30 على 25 دونك 30 شحال تولي الا حيدنا منها 5 جوج جونس ضروبه تولي هي 25 بلس شحال تحت عندي 25 ياك 25 بلس هي 20 بلس 0,20 نسد القوس ديالي باش ندير بلس 0,10 10 سنتيم بلس 10 سنتيم ديال داك الكروشي هانتوما انا غادي نكبر هاد لابارتي باش تبان لكم فوالا هنا الوغ شنو درت سي 2 فوا 0,25 بلس 0,2 بلس 0,10 بلس 0,10 صافي دونك عطاتني 1 متر 10 سي بون مزيان
دابا غنمشيو ليبانغل ليبانغل فين هو ليبانغل ديالي هو هذا هو ليبانغل في لونغور ديفلوبي ديالو شحال عندي انا في عندي 30 دونك شحال بقات ليا يعني الا حيت لونغوباج 2 يدمينا و 2 يدمينا بقات ليا 25 بلس 10 داكور او لا بلس غير 6 داكور فيهم 6 نديرو هنايا ايكال غادي نديرو سي شحال قلنا هنا في لاوتور 30 هي 25 قبل نكتبها لكم هنا الا بغيتو باش تعقلوا ليا 0,30 موان 0,05 يعني l'enrobage plus 0,6 c'est 0,12 0,6 0,06 d'accord plus 0,06 باش عطينا 12 سنتيمتر عطاتني بريسك هذاك ليبانغ فيه 30 سنتيم 15 في 30 هي فيها 30 حيدنا عندها صافي مزيان هو ليبانغ ديالي فيه تقريبا واحد 37 0,37 تيبقى ليا لو نومبر هنا خصني نمشي نشوف شحال ليسباسمون عطيك ليسباسمون 20 هاهي ليسباسمون 20 نمشيو نشوفو لاكس اللي عندي شحال هنا فيه لاكس ناخدو لاكس كامل هاد لاكس هذا هي ناخدو للداخل نورمال تاخد من الداخل هما تيبداو من هنا ها هي عندي شحال 2,73 غنجي ندير هنا نمشي هنا ندير هنا ندير إيكال ياك غادي ندير بحال واحد القوس ندير 2.73 مقسومة على 0.20 نسد القوس نديرها بلس 1 بلس كادر عطاتني تقريبا 65 عطاتني 15 كادر هاد 15 هادي اللي غندير هنا 15 حيت بحال لي بانكل بحال الكادر داكوغ نوريكم كيفاش درنا هادي خدينا من لاكس 2.73 قسمنا عليه 20 ليسباسمون وزدنا واحد الوغ زدنا واحد دونك هنايا خاصنا نحطو الحديد بلاصتو دونك عندي تيليس غنجي ندير إيكال هنا وغادي ندير واحد فوا هادي تعطيني الاولى الثانيه تيليس تيدوز ندير هنا إيكال وغادي نضرب واحد فوا نو هذا يفونكسيون غلط هنا فوا مزيان إيكال غادي نديرو نديرو هنا إيكال لان عندنا تيدوز هنا دابا كل واحد هو الحديد 10 هذا هو الخطا اللي تيدار الحديد 10 انا تيديس سويت عمر تيديس مثلا هذه ماشي هذه شنو تيديس لونها تيديس هنا تيديس هنا مثلا شنو هذا تيدوز نعطيه شي لون اخر تيدوز هذا تيسيس باش يبان ليا الفرق تيسيس وهنا تيسيس دونك هاد تيسيس عمر هنا جوج هنا هذه كوبي البروبريتي ناخدو كوبي البروبريتي هذه صافي صافي فهمتو هذا هو الخطا تيدار ردوا بالكم لا بارتي غلط تمشي تبدا يعمر زاماتور في جهه اخرى تابعوا معايا دونك هنا غادي ندير إيكال إيسي وغادي نضربو واحد فوا 83 ندير أونطري غنجي ندير عاوتاني إيكال هنا وغادي ندير واحد فوا 15 فوا هادي وندير أونطري هنا عاوتاني ندير إيكال ندير 1 فوا 15 فوا هادي 37 دونك هادو غادي ماجوريهم غرام وغادي ندير أون غرام دابا وهادي تيتقاد زيرو هادي زيرو دونك هنا كيفاش حسبنا لونغرينا ديالنا هذه الطريقه باش كنحسبوا لونغرين ديالنا نزيد واحد لونغرين دابا هذه لونغرين اللي جات في الاكستريميتي خصكم واحد لونغرين اللي جات في الوسط غادي نحسبوا نعاود نحسبوا لونغرين اللي حداها اللي جات في الوسط لونغرين اللي جات حداها في الوسط هي هذه دونك هذه غتكون عندي من هذه الجهه ما عندهاش غوتور غتكون عندها غوكوفغومون من هنايا وغوكوفغومون من هنايا واخا تبعوا معايا غادي نكوبيو هذه كامله لان بحال كوبي ونصفو هنا كولي لكن غنموديفيو عندنا جوج سي باش نشوفوا لاكس هذه جات لاكس سي دي دونك هنا لاكس هو لاكس 2 ولكن هنا سي دي سي دي لاكس سي دي
انا l'axe C D entrée. Alors je multiplie هذا عندي لونغرين L2 L2 شي باش نشوف واش عندي بحال L2 لونغرين L2 عندي هي سوب فيها T4 3 ديال 10 و9 3 ديال 14 دونك نجي هنا هنايا سوب 3 ديال لا بدا لانف هذا لانف ندير تي 14 موديفينا 14 فوق شنو عندي تي 10 بحال تي 10 تي 14 الا جينا شفنا هانتوما 3 ديال 10 دونك يكون عندي موديفيكاسيون لتحت بيان سور كاينه موديفيكاسيون في لاوتور فيها 50 على 25 50 25 50 هنا 25 على 40 على 25 نورمال على 50 ندير على 50 على 40 على 40 ماشي على 50 هذيك هي 40 عندنا 40 اونطري كاين شي خطأ هنا 50 دونك هنا 40 اونطري نرجع 40 اصح هنا كاين واحد الخطأ ولكن إلا درنا شنو 15 15 20 بلس 15 كاين خطأ هنايا 20 بلس 15 بلس 10 15 شكون اللي 10 ثاني 40 10 اونطري نو اونطري اوكي هنايا سي لنا اوكي يلا شنو كاع تبان معايا الوغ عندنا قلنا في لو بلان ديالنا عندنا 20 25 فوا 40 داكوغ دونك فين غادي رجعنا خصنا دابا شنو درنا صايبنا الحديد ديالنا اللي صافي ديالنا هو الاخر كنخدمو في هادي وكندي 3 تي 10 3 تي 14 باش ما تكلفناش فوقانيه كيبقى لي دابا نموديفي هنايا اش غادي نموديفي هنا غادي نرجعو للبلان ونشوفو شحال الطول عندي في لونغور ديفلوبي شحال عندي من الداخل هي هادي لونغرينا لونغرينا هي هادي عندي من الداخل عندي 2.89 هنايا 2.89 دونك تنجي كنحل هنا 2.89 هنا مانيش 3 غادي نموديفي هادي نولي عندي 2.89 هادي معليش انا كروشي هادشي غير نمشي غنزيدو ليها 60 هادو فوا 60 هنا 60 هنا يعني واخا نخليوها بلس 0.60 غتولي هادشي عندي نفس غادي نمسحو هادي نسوبريميو هادي نشدو هادي نكوبيوها كوبي ونقولو هنا كولي داكوغ بحال هنا ما عنديش كيبقى لي سكين تحت سكين فوق البارات كيبقى لي نموديفي في الكادر انا عندي هنا 40 عندي 50 ولا 40 في 50 في 40 50 30 هنا 50 40 دابا موديفينا تما نموديفيو 40 اوكي الوغ هنايا دونك عندي 25 ل 40 نجي نحل هاد لابارتي ماشي هادي هنايا 25 ل 40 25 على 40 دونك هنا 25 على 20 40 تولي 35 35 صافي حيت هي الفيغ نقصو لونغوباج من 40 لونغوباج نقصو 5 تبقى لي 35 و 25 نقصنا منها 5 تبقى لي 20 بلس 0.10 بلس 0.10 هو هذا الكادر اللي فيه 1 متر 30 ليبانغل عندي 40 هنايا عندي 30 تولي 40 40 moins 0.5 plus 0.6 plus 0.9 ça fait 47 داكوغ هادشي اللي عندي هنايا كيبقى ليا صافي هادشي اللي كاين دونك هنايا هادي الفرق ما بين هادي وهادي هادي جات في الاكستريميتي في الجنب وهادي جات انترميديير ولا انتيريور هاد الاكستريميتي هنا فيها كروشي
وهذه ما فيهاش كروشي. هذه سي لا هي فاش كروشي فيها لي ريكوفرمون بجوج جهات. زدنا لها 60 من لاكس، 60 سنتيم 60 سنتيم باش تلاقى مع اللي حداها. هذا الشيء اللي كاين زدنا في لاكس. نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوا هذا الشيء اللي قرينا، والحصه الجايه ان شاء الله عاوتاني نكملوا. يلا تبارك الله عليكم وبسلامه.